قمري الوجه مهياه وبهي الطلة لقياه هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه معتدل القامة مرتسم والله الغرة مبتسم وكأن النور ومشركه في وجه الهادي مسراه صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي صلوات تسمو بشذاها يطيب الكون بذكراه قمري الوجه مهياه وبهي الطلة لقياه هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي صلوات تسمو بشذاها ويطيب الكون بذكراه صلوات الله على الهادي فصدوقا كان بذمته ورحيم القلب بأمته وصبورا كم أسقوا آذى بأبي وبأمي رؤياه قمري الوجه مهياه وبهي الطلة لقياه هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه هو مسك لختام الرسل وشفيع في يوم الفصل ولكل عالم إكراما أرسله